الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليكم يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته بمسرة انظر إليه وإذا وجد له كان البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة إذا لولدي الحسن تقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال عليك السلام يا ولدي يا صاحب حوضي قد نلت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة إذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين تحت الكساء وقال السلام عليك وعليك الصيام اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد رضيت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل إلى ذلك والحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة يا شم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم هذا ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد رضيت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتينا نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بنعتي قد رضيت لك فدخلت تحت الكساء فلما ضمنا جميعا تحت الكساء قضى برسول الله بطرف الكساء وما بيد الجملة إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحرمتي
لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحضرني ما يحضر من حارب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدد لمن أعاده محب لمن أحبه منا ومن ديوان منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وعذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سلطان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الحبة الذين هم تحت الكساء فقرن من جبرائيل يا رب ما تحت الكساء. فقال أعد وجلهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا. فقال له نعم قد أذنت لك. فهبط من جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله ولا علي الأعلى يمرق السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلك ومحبتكم وقد أذن لي أن معكم قال تأذن لي يا رسول الله. قال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما ليس هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبر في محكم محافل أهل الأرض وفي جمع سيئتنا ومحبينا وفي مهموم الله وفرج الله همه وقال شيطنا ورب الكعبة. فقال النبي الثاني يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محكم محافل أهل الأرض وفي جمع سيئتنا ومحبينا وفي مهموم الله وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه الصلاة والسلام إن الله قلنا وصعدنا وكذلك شجاعتنا وأقوم الصعيد في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. इस मस्जिद के बुजुर्ग नमाजी सैयद एहसन नकवी साहब का 40वां है। मस्जिद जाफरिया में उनके बेटे ने कहा है कि ऐलान कर दीजिएगा जो मुमनीन यहाँ भी आए वहाँ भी जाएँ। जिस तरीके के साथ आप जाना चाहते हैं वहाँ भी शिरकत ज़रूरी है, यहाँ भी शिरकत ज़रूरी है। फिर आपका तरीक़ाकार है जिस तरीके के साथ शरीक होना चाहते हैं वहाँ पर इंतहाई मुख्तसर के साथ 9 बजे तक तकरीबन कह रहे थे कि प्रोग्राम हम एंड कर देंगे। ऐसे नबी साहब की बुलंदी दर्जात के लिए इस मस्जिद के शुहदा की बुलंदी दर्जात के लिए तो जो नमाजी इस मस्जिद में तशरीफ़ फरमा होते थे अभी दुनिया में उनकी दर्जात की बुलंदी के लिए उलमा हक़ की सेहत तंदरुस्ती के लिए इस ज़माने के मोहम्मद के ज़हूर में ताजील के लिए मिल के आ दिया है। सलावत اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا محمود بحق محمد يا أعلى بحق علي يا فاطر بحق فاطمة يا محسن بحق الحسن يا قديم الحسن
وعياضة بالعيد صحة في الدين ونورا في الأقوال عند الله ونجاة من النار ودخولا في الجنة. اللهم أعجل الفرج برحمتك